في معجزة مهمة عن المطر. هذا المطر نزل أمس في حاية. تدرون وش شيء؟ الله سبحانه وتعالى ذكر بالقرآن إن أنزلنا من السماء ماء مباركا، صح؟ ليش طيب هو الماء سمى الماء المبارك نازل من السماء مع أن الأنهار تجري والآبار أيضا فيها ماء، لكنه ذكر الماء اللي ينزل من السماء. أنا أعلمكم الحين ليش. وفيها أيضا في الأثر أو في الحديث نسيت إنه وإلى عندنا في السعودية لما يجي المطر كبار السن اللي طلعوا من المسجد يكشفون عن شمغهم علشان المطر ينزل عليهم. أنا أعلمكم الآن مو بيجيك بعلب ماء الصحة يقول لك معالج بالأوزون بدل الكلور. كانوا قديما يحطون بالمياه الصحية كلور، مادة تقتل ايش؟ البكتيريا. الآن استعاضوا عنها ماء الكلور، غاز الأوزون. تدرون وش هو الأوزون؟ اسألوا أي واحد عنده مصنع مياه. الماء يمر عبر ماسورة عبر جهاز، تدرون وش فيها؟ فيها كهرب زي البرق، زي البرق اللي بالسماء، فيقتل ويعقم الماء، يقتل طبعا كمية محددة، يقتل البكتيريا. تعرفون البكتيريا القولونية وأنواع بكتيريا كثيرة في الماء، لأنه مياه جوفية، فيصير صالح للشرب بدون ما يضاف له كلور. كيف اكتشفوا الأوروبيين هذا الشيء؟ أظنه من ألمانيا الاكتشاف. في الحرب العالمية الثانية كانوا تعرفون أوروبا كلها كانت حروب في الحرب العالمية الأولى والثانية. كانوا إذا غسلوا جراح الجنود من ماء المطر تشفى بسرعة ولا تتعب. فكروا الأطباء اللي مع الجنود في المعسكرات ليش ماء المطر يبرئ الجرح سريعا، فعرفوا ان السحاب يضرب فيه ايش؟ البرق، فيعقم الماء. هذه معجزة والله العظيم يا جماعة، معجزة. حنا الآن في نجد، واسألوا في نجد في السعودية في كل مناطق السعودية، كانوا أهلنا الأولين زي ما يقول خالد الزعاق، أهلنا الأولين الله يرحمهم، كانوا يمشون لصار بهم شطوب مثلي برجلينهم، يغسلون رجلينهم من ماء المطر. احنا مجربينه، واسأل أي واحد راعي بر أو يروح للبر، إذا غسلت رجليك من ماء المطر تروح الشطوب، يعالج على طول، ماء مباركا ويشفي الجروح، لأنه فيه السحاب